بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. سي عبد الكريم، هذا الخروف راك تشوف كما راك تشوف معايا وكما راهم يشوفوا خوتنا المشاهدين، راهم يشوفوا فينا، هذا الخروف راه فيه القوبة سي عبد الكريم ولا كيفاه؟ ايه؟ عبد الكريم، هذا باش رانا نداوو هذا المرض هذا. شوف بالليل اخر بالرهش. وين هو الرهش؟ تاع القوب. إيه. تاع القملة. حكمه لنا، حكمه راه شوف شوف شوف، با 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 با. اليوم شريناه السي عبد الكريم، شحال شريناه؟ 35. شريناه ب 35 وعطاونا فيه 37، وكانوا يتوبوا، كانوا واحدين يتوبوا ب 37 وما قلنا لهم ما نبيعوش. علاه؟ على خاطرش كيما هاك على سومته الحقيقيه، كي يكون ما يكونش فيه القوب كيما هاك ويكون صحيح، شحال يجيب؟ تلقاه من 5 وطلع. هيئه فيه زينه، ولكن القوب هذا اللي يكون عنده هذا ما ننصحش به، اللي باش تشروه خوتي وتجيبوه للكوري تاعكم ولا تجيبوه للحاضره. جيبه، كي تجيبه وتطلقه، هذا مرضى سي عبد الكريم يعدي. يعدي اللي يديره من الغرب. اللي يديره مع الغلم راه يعدي. كي نجيبوه وليا صرات عندنا حاله ولا نديروها وحدها، تعزلها تداويها وتعزلها وحدها. هذا اليوم الاول، هذا اليوم ان شاء الله اليوم الاول. ودرك تبعوا معنا، درك نقبضوا له نحكوه مليح مليح، هيا وتبعوا معنا حاله بحاله باذن الله، درك تشوفوه معنا. يا بابا بابا، شوف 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 كيفاش نبدو له العمليه سيدي عبد الكريم، كيفاش نبدو نداوو هذا الخروف ان شاء الله، يعني بالدواء التقليدي زعما. نحكوا له قبل هذا القشور. القشور ها هنا، نقوها مليح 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 مليح. اي والله. تا تمشي كاع كلشي الحيه اللي هدير له كي هاك، هيا نطلعوا له بالرهش تاع القوب. هذه نصيحه نوه. يعني للمواله، علاه يهدوا المال حتى يتعذب كيما هاك؟ شوف، هي كاين اللي دايرين له شويه، كاين اللي يقول لك القطران، كاين اللي يقولوا زيت الحارق، بصح لكن هذه اسبق لي ودرت تجربه. هذا يعني زي كاين اللي يقول لها زيت الدخان، كاين اللي احنا نسموه زيت، احنا نسموه الرهج نتاع القمله. درك ان شاء الله درك نداووه باذن الله تعالى، ايا ونشوف. راك تشوف خويا عبد الكريم، راك تشوف؟ راك شد لي هذا الكرع الاول طلعه. ايوا راك تشوف هذا كيفاش راه شوف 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 شوف، ما هاديه لا حتى بلاصه. الدواء ما شكيتش راه مداوينه، ما شكيتش. دايرين. دايرين له la fumée ولا ما شكيتش راه دايرين. رايهم واش دايرين. شوف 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 شوف، لا اله الا الله، منا راه منا ما فيش. سعرك. منا راه سالك شويه، بصح البيطان هذو وهذا القص الوجه. والرقبه راه تارك مسكين. شوف الكبير، شوف الدم يسيل لا لا لا. ديروا اللي يكسب زويل يكسب المال هذا يتحاسب عليه. شوف شوف كي راهم هادينه مسكين والله، لا اله الا الله السلام. المهم كملوا الدواء هكا سيدي عبد الكريم، شوف، هكا عبد الكريم، هكا هذا، هكا هذا. انا مش باغي نبين نص الخدمه برك، خاطر الخدمه لو كان يبان كاع كي اللي يمشي يحضر القور يبلعوا لينا التويل. قال لي سي عبد الكريم، دوك بدلنا كنا باغي نديروا له هات لي هذاك، هذه هذاك، هات لي هذا، كنا باغي نديروا له هذا زيت الدخان ولا زيت ولا زيت ولا الرهج. كنا نقول له، كاين اللي يقول له زيت الدخان وكاين يقول حنا نسموه، يعني حنا الموالاه نسموه الرهج تاع القمله. ودروك السي عبد الكريم بدلنا الراي. واش تدرنا؟ قلنا نديرو الزيت الحارق. اي والله. نحموه في النار مليح. واه. ايوا نطلعوا له نديرو له على ذاك كيما ذاك اللي قبل في الوجه القوب ذاك. وها الواحد اللي هنا باش الناس اللي راها تشوف، يعني لقينا هذه اللي يقط حكاه. شوف راه كاين واحد الدم قاعد حتى قاعد يسيل له الدم. لقينا الراجل ما يخدم ليناش كي هذا. يابس ياسر. يابس. كيقول له هذا شوف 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 راك تشوف، راك تشوف كي ال ciment. ciment. لابد نديروا له ولا الزيت. نديروا له الزيت الحارق. حنا درنا الزيت الحارق ودرنا سي عبد الكريم، دوك نوقف الكاميرا، وزدنا زيت الفران. زيت كيما راكم الفران. تلاحظوا خوتي، حنا ما محضرين لا في ورقة وقلم لا والو، رانا تلقائيا نهضروا. المهم الزيت الحارق مع زيت الفران. مع زيت الفران. هذه اول مرة أنا نخلط هذه التجربه، ونحموها مليح، نطيبوه، نحموه مليح مليح مليح. راك تشوفوا فيه حتى راه يطبخ. قال لي السي عبد الكريم ما نديرولهش كيما ما نديرولهش زيت الرهج، نديروا له هذا زيت الفران وهذا الزيت المحروق، يعني الزيت المحرك تاع السيارات اللي نقلعوه كي نديروا ال vidange ولا نبدلوا الزيت للموتور. رانا هذا كي طيشوه ويقيسوه، احنا نجيبوه هنا، جبناه هنا باش نديروه لهذا الخروف. نداوو به. نداوو به، يعني ما هوش دواء كاع 100%، لكن يعني خير ما يقعد كيما هاك، تدير معاه المجهود. قال لك مش هذا راني حاير انا، هذا الناس اللي كان عندهم مثل المال كيما هاك وهادينه في هذه الحاله، وبزاف ناس وبزاف موالاه يهدوه كيما هاك، عندهم الكوري ولا وين يحشروا المال في هذا العدوى هاوين، وهذا القوب عدوى. يعدي الغنم. وعدوى. باش نتهنوا من هذا المرض هذا، نبدلوا الغلم ونقوا الكوري كوري. ولا الزريبه نبدلوها، يعني اللي كانت زريبه شابكه تتبدل نبدلوها، واللي كان كوري نقوا الكوري ونرشوه بالجير كما هكا السي عبد الكريم، ونداووا المال، نديروا له لايفوماك. هذا الدواء ما نديرهش انا وحده، درك من بعد ندير له لايفوماك، نمشي للطبيب نقول له البيطاري نقول له اعطيني الدواء نتاع القوب، راه لابد يعطيني الدواء نتاع يعطيني كيما نسموه حنا لافوماك هذيك تاع سبع مرات. كاين وين نضربوها هنا، نضربوها في البلايص اللي يكون فيها، ولا نضربوها هنا تحت الجلد. راه تنضرب هنا تحت الطابق في الجلد، ما تضربش في اللحم، تضرب بين الجلد واللحم. هذا والله المستعان. السي عبد الكريم، السي هاونا السي عبد الكريم قال لي ما تبين ليش، قال لي ما تبينيش للمشاهدين كي يعكسوا عليا، وقال لك يقول لك هذا الموال هاو في كلامك، انا مانيش قاعد نبين لك في وجهك. والله لا يظل نار هو يبين في روحه روحي في الصور، يبين روحي في التيك توك، نبين روحي هنا. صح، معليش، اروح سي عبد الكريم، اروح نكملوا الخدمة تاعنا، اروح كملوا الخدمه. بيطاري. اسمح لي سي عبد الكريم، هذه درنا عود كيما هاك ونديروا فيه صوفه كيما راكم تلاحظوا معانا، ها هي الصوفه. ايا نرشنوا له، نبدو بشوية بشويه، رشن برك، رشن رشن، حطوا رشن كيما نقولوا، نزفتوه ولا نرشنوه ولا رد لي حامي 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 حامي، ها. يلا. زيد شويه. انا معليش ديري ديري صاحبي، راه حارقه. كما راكم تشوفوا كيما راه يخدم السي عبد الكريم، ترشن حبه حبه. اسمحوا لنا خوتي، يعني الشرح باش يجي مثالي، والشرح اي عملية اللي يكون يخدم في عملية لابد له من دراسه، ولا بد له من يحضر ورقة وقلم ويحفظ يعني يحفظ الشرح، ومن بعدها يمدها المشاهدين. لكن احنا يلا غالب ما عندناش هذا كي تحضر لك حاجة ديرها على حساب ما تفهم. مسكين تبارك الله يجيب الشفاء، الله يجيب الشفاء. شوف مسكين، شوف شوف مسكين، شوف شوف. ايوا هذا خوتي يتباع اليوم على سوم دركا، على السومه نتاع اليوم يتباع ب 3 ملايين ونص. الناس اللي راها تعرف السوق مليح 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 مليح. الناس اللي راها تعرف السوق، علاه انا نضيع زايله مثل نفرط فيها تمرض وحتى المشتريه ما يبغوش يشروها مني، وفي التالي نبيعه يعني نقيس منه قريب مليون. هذا راه ماشي على سومته قريب مليون ونص على سومته باش ما يتباع فيها في السوق صحيح، ماهوش كاع فيه المرض. هذا تلقاه ب5 ملايين، 48، 51 في السوق صحيح. ايوا راك تشوف، ولا اكثر، ولا بالك حتى ل 55، حتى على سوام اللي رانا نشوفوها درك. ايا علاه تفرط فيه تضيع روحك؟ والله لا اله، انا قادر نبيعها. الساعة عبد الكريم كنت معايا، قال كان يتبع فيها المشتري، قادر كنت نبيعها ب 37، ندي فيه 200 الف، ما تمرمد معاه ما والو. بصح لا، جبتها انا نداويه ونطلب فيه ربي ونطمع كاع كيما راها طامعه الناس في الحلال. هذا هو خوتي، نتبعها ان شاء الله يعني حبه بحبه ونوريكم المرحلة النهائيه، نوروها لكم ان شاء الله. اللي كانت سلبية تشوفوها واللي كانت ايجابية تشوفوها معنا. نعم يا اخوتي، كما راكم تشوفوا معايا واش راه خاصة هذا الخروف، خاصة غير الدواء. خروف ياكل الله يبارك سير. ايه دروك نجيب دروك نخون عليه الطلة من نصوره واش قلت لي جيب.